ازيكم يا حبوبات؟ وحشتوني قد الدنيا كلها. عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بالف خير. النهارده فيديو قمر زي ما انتوا كده شفتوا من العنوان، اللي بشرتها محروقه من المصيف او عامه بتنزل الشغل وبشرتها متبهدله من الشمس عالي، وانا اقول لك الحل اللي هيرجع بشرتك زي ما كانت واحسن كمان. بس قبل ما نجري على الفيديو ما ننساش نعمل لايك وكمان سبسكرايب او اشتراك في القناه وكومنت صغنون قمر زيكم. وبس كده يلا بينا على الفيديو. طبعا احنا عارفين ان احنا في فترة الصيف حاليا، فترة المصايف، فترة الخروج، فترة الصياعة عامة. في اماكن كتيرة حلوة، فبنستغل الفترة دي باقصى جهدنا وباقصى طاقتنا علشان نستغل الاجازة في كل الحاجات اللي نفسنا فيها وكل الحاجات اللي بتبسطنا. فبنسافر، فبنروح، فبنيجي، فبنتعرض للشمس. حبيبتكم انتوا مش حبيبتي انا ما بحبهاش وهي ما بتحبنيش خالص. بعدين بشرتك بتتأثر جدا جدا وبتتحرق من الشمس. طبعا لو ما اتبعتيش الخطوات اللي هقولك عليها دي، خطوات بسيطه قوي قوي بس بجد هتفرق مع بشرتك. حصل لا قدر الله ان هي خلاص اتحرقت اوريدي ورجعتي من المصيف بشرتك بايظه، انا هقولك على الخطوات البسيطه. يلا بينا نبتدي في اول خطوه على طول. اول حاجه يا ست الكل، وهي اي مشاوير هتجيلك بعد ما ترجعي من المصيف وشك هيبقى متبهدل. اي مشاوير هتعمليها بعد رجوعك من المصيف، تستخدمي الصن بلوك وترجعي تعوضي البهدله اللي انت بهدلتيها لبشرتك. الصن بلوك اللي انا بستخدمه من الفتره دي وهو الكوزريكس ده الكوري اللي انا عملت عنه ريفيو قمر، ارجعوا له بجد خطير. كان عندنا القمر اللي مش بستغنى عنه ومهما لف ارجع له تاني، وهو لاروش بوزيه. طبعا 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 حياتي لو هشحت كده ما احبش الا هو ده، حقيقي بجد مش كلام. شرط اساسي بقى ان احنا نرطب كويس جدا جدا قبل الصن بلوك. نحط الصن بلوك نجدده كل ساعتين واحنا بره، ما ننساش النقط دي عشان مهمه قوي قوي وهتفرق في بشرتنا. ما تتعرضيش لاشعه الشمس مباشره علشان دي برضو بتبوظ البشره وبتبهدلها. هنعيط ونقعد نقول ايه الحلول اللي مش عارف ايه، لا، حاولي ان انت تتبعي الخطوات دي وبجد هتفرق معاكي. حطي كميه مناسبه من الصن بلوك، ده برضو بيفرق جدا جدا. ما تحطيش سنتوفات صغننين، وعلقت على الموضوع ده كتير جدا جدا في فيديوهات وعلى التيك توك. تابعوني برضو على التيك توك، هحط لكم اسم القناه هنا بتاعه التيك توك والانستجرام عشان تتابعوني هناك. هتبسط قوي قوي لو رحتوا لي هناك. على موضوعنا، نحط سنتوفات كتيره، يعني نملى وشنا صن بلوك على قد ما نقدر، حبات صغننين عشان نوفر، عشان صن بلوك غالي. حطي وبزري يا ست الكل، لان انت كده مش هتعملي اي مفعول خالص خالص لو حطيتي حبه صغننين على بشرتك. رقي ونغنغي علشان تحافظي على بشرتك القمر. بعدين يا ست الكل لازم تجيبي كريم تفتيح لبشرتك علشان برضو نفتح ونصلح الخراب اللي حصل في بشرتنا والسمار وبالذات المحجبات. انا عارفه كويس جدا كان بيحصل لي كده زمان قبل ما اتبع الصن بلوك وقبل ما يدخل اصلا حياتي. كانت حوار، كنت برجع من المصيف اصلا بكار، تمام. هنا لون وهنا لون تاني خالص، وكان حوار قذر، واقعد بالشهور عقبال ما بشرتي ترجع اصلا لطبيعتها. كان موضوع صعب جدا جدا. انا معرفش والله نكون عايشين ازاي من غير الصن بلوك والحاجات الجميله دي. مش هطول عليكم، هندخل على كريم التفتيح الخطير اللي انا بجربه الفتره دي وبجد طلع تحفه جدا معايا. هو الستار فيل وايتنينج، جميل وسعره مناسب خطير برضو. رجعوا للفيديو بتاعه هيعجبكم قوي قوي قوي. وعلى فكره خلص في لحسات كده بسيطه انا شفتها دلوقتي اما الرينج لايت عمل ضوء عليه. هعصره كويس وهجيب تاني ان شاء الله. دي عليه عروض كتيره قوي، فاستغلوا العروض دي بجد هتنبسط. وانتي نازله كريم التفتيح يوميا اقل حاجه مرتين، مره الصبح ومره بالليل. يعني يا ست الكل شرب الميه بيفرق قوي قوي قوي. ما تقعدوش تقولوا الموضوع ده ايه اللي انتي تقوليه ده، او ان انتوا تستبسطوا المعلومه. لا بجد الموضوع بجد مهم جدا في بشرتنا وفي شعرنا. لازم تشربي ميه كتير قوي قوي. الموضوع ده هتحسي بفرقه اما تقعدي تستديمي على الموضوع ده اقل حاجه اسبوع مثلا. اشربي اقل حاجه لترين ل3 في اليوم وهتحسي بالفرق اللي بقولك عليه، وهترجعي بجد تدعي لي. كمان تزودي التفتيح بتاع بشرتك عشان نرجع للون الطبيعي باقصى سرعه، وهو تعملي ماسكات طبيعيه للبشره. في ماسكات كتيره حلوه، وفي كمان الشيت ماسكس حلوه جدا جدا. هوريكم ماسكات انا جايباها اسعارها رخيصه جدا جدا، وكمان مفعولها الصراحه خطير. بس انا يعني من كرحاب، انا لو راجعه من مصيف وحاصل لي كده بالظبط بالخطوات اللي بقولكوا عليها دي، هكملها بالماسكات الطبيعيه.
هقول لكم بقى دلوقتي على اهم ماسكات بجد بتفتح وبتجيب من الاخر. ندخل على اللي بعده على طول، وهي الماسكات الطبيعيه اللي بجد بحبها جدا جدا، وبجد بحس بفرق خطير قوي اما بستخدمها. وهي اكتبوا معايا وكمان اكتب لكم على الشاشه. وهي اول حاجه نمبر 1 طبعا النشا. النشا حلو جدا جدا في التفتيح. حطي عليها كمان لبن بودر، اللبن بودر فظيع، اعجنيهم بلبن. الموضوع ده بيفتح يعني بصوا تفتيح مضاعف. فكل اللي بقولك عليه ده ميكس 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 مع بعضه، وحطيه على بشرتك لما ينشف واغسليه بالميه. لو عملتي الماسك ده يوم او يوم لا، هتحسي بفرق خطير جدا في خلال ان شاء الله اسبوع. قشر طبيعي ارشحه لكم برده بشده. قشر القهوه العادي اللي عندنا في البيت، هاتيها وحطي عليها حبه لبن صغننين لحد ما يبقوا قوامهم متماسك، وافرديه على بشرتك. وقبل ما ينشف كده بسيكه بسيطه، قومي بلة ايدك ميه واعملي سكراب كده بسيط او تقشير بسيط كده لبشرتك واغسليه. بعدين حطي كريمه تفتيح ونامي. خطير، انت كده عملتي الواجب مع بشرتك وزياده. اهتمي جدا جدا بترطيب بشرتك، اهتمي بالحاجات اللي انا قلتها لك في الفيديو، بجد هتستفادوا جدا جدا. بشرتكم هترجع احسن من الاول. واستديموا على الصن بلوك، ابوس ايديكوا، دي اهم نصيحه بجد بنصحك بيها في الصيف. الصن بلوك ما تستغنيش عنه خالص، ما تهمليش فيه. ما تيجي نازله مشوار بالليل والجو مصهد والجو فعلا حر، حطي الصن بلوك، ما تستخسريش وتقولي هخلصه او هيخلص مني بسرعه. لا، انتي حافظي على بشرتك، لان احنا بنرجع نعالجها بفلوس كتيره. فمن الاول نحافظ عليها ونصرف عليها حاجات كده قمر ونهتم بيها. يعني بص، هنكسب وقت كتير قوي في علاجات وقرف وحزن من جوانا، ان احنا بشرتنا اتبهدلت، وان احنا يا حرام هنعمل ايه وهنكشف بقد ايه والدكتور يكتب لنا علاج قد ايه. نخلي بالنا. وبس كده، ده كان فيديو النهارده يا حبايبي، يا رب تكونوا استفدتوا وعجبكم الفيديو. شجعوني باللايك وكومنت صغنن قمر كده تشجيعي منكم تحت. فيديو لاصحابكم عشان هم كمان يستفادوا، لو راجعين من مصيف او لسه رايحين مصيف يلحقوا نفسهم ويعملوا الخطوات اللي قلت لكم عليها. اقتراحات لفيديوهات جديده اكتبوا لي تحت في الكومنتات. وبس كده، اشوفكم على الف خير الفيديو اللي جاي. باي باي.